ما صدقتك عاصي. وغلاوتك كنت نايم عند واحد صاحبي، ما حسيت على حالي الا فقت وش الصباح. ماشي هلا مو وقتها، روح لعند عرفان وضلك معسكر ببيته، هذا ماله ساكت. انا بأمرك. ما بدي اياك تفارقه بالمرة، من هلا بلش، يلا روح روح. على عيني. على عيونك روح، اخذتني بالعبطه. هلا هيك بده صاحبك؟ هذا واحد طماع وبلا اصل خانم. ونحن ما عاد بدنا البيت. شلون بقى؟ مثل ما سمعت، نحن بدنا نبيع هي الحجة. اخي ما بدنا وجعة هالراس وما بدنا نفوت بهالمعمعه. فروح شوفوا قد ايه بيدفع وبعدين يصطفل يعمل اللي بيعمله. اي والله هذا الكلام مزبوط. قوم، ما سمعتها شو قالت لها؟ هلا بيسكر، وشو بيقول لك بتجي بتقلنا. ايه يلا السلام عليكم. الله معك. خذ معك الحجة. علينا. على عيونك اخذتي له عقلاته. اختي ما بدنا وجع راس، لا من عرفان ولا نظمي ولا خالد ولا الحكم دارية. صدقتي لجوزي؟ ما صدقته، تاركته ليحكي لحاله، اصلا هلا ما حدا فاضي له. خلينا بعرفان والمخونة رياض.